هلو يا حلوين، شلونكم؟ طبعا اني عندي 15 اسطوري بس اريد ازيدهم، وهذا اسم حسابي، فممكن تعطوني 4 اسطوري او 3 اسطوري، okay، مقابل القط القوطي. ها شنو رأيكم؟ okay يلا، اللي يريد يزيد للحيوانات الأسطورية مقابل هذا القط القوطي خليه يبادلني، okay، يضيفني، okay، ويجي علي ويبادلني، اتفقنا؟ يلا اللي يريد خليه يكتب اسمه بالتعاليق، okay، لو انا اضيفه لو هو يضيفني، okay، ويبادلني. okay يلا مع السلامة، ان شاء الله باكر انزل لكم فيديو يجنن، فكرة مختلفة. يلا bye bye.